طلع الشهر علينا وشذا ريح الجنان، وجب الجد علينا قد بلغنا رمضان. أيها الصائم أبشر، لك فيه فرحتان، من بهاه حين وافى رفع الكون الأذان. طالع الناس هلالا يأسر القلب جلالا، قد تسامى من حبيب كلنا يرجو وصالا. لاح فانوس السعادة وعلى صوت العبادة، لجهاد النفس هبوا وامتطى كل جوادا. يا مريد الخير أقبل، أنت يا صاحي لها، فلك الجنات حبا فتحت أبوابها. يا مريد الشر أقصد، ها هو الغفران ها